اللي كتطلع live تقول لكم شتي انا درتها ودرتها، انا وصلت ليها ال convocation، انا جبت ليها la. هادي ساعة المكانة، ساعة ونص باش داو خوها، راه في الحبس، c'est bon، داوه خوها، d'accord. وانت دابا شوفي كي ديري تخرجي، parce que la carte ديالك séjour غادي تكمل هاد الشهر هذا. كي ديري باش تعاودي وتدخلي؟ لا، ماشي حسبي الله ونعم فيكم انتم، فيهم هما اللي تعداو. الله اكبر، سوسوني، الله اكبر، الله يا ودي على الحفلة الكبيرة. منين غتجيني انا الحفلة الكبيرة؟ هي هذيك. بصحتكم خالتي نبيله، بصحتكم، بصحتكم، الله يزيدكم، d'accord. كي كنتي تطلعي تهضري فيا، بصحتكم، الله يزيدكم. بدا يبان الحق بالقانون. هذاك ما كنا غير نهضروا، دابا بدا يبان بالحق، دابا بالقانون اختي، d'accord. الملاوي ما يعرفوا ليش ديال المغاربه. C'est bien fait pour elle. ان شاء الله تكونوا بخير. المثل تاعنا يقول لك الدنيا دواره. وفرحي اليوم يا سليمة المروكيه، ونشوفوك ان شاء الله كي تتحطي في نفس الموقف هذا وتكوني ملاك بعد وكل شيء، ودرتي غير الخير في حياتك. jamais تستشفي في انسان في مصيبة وتفرحي في محنته. هذه غير ضربه العبد، اما ضربه ربي مازال ما شفتيهاش. قليل الخير اللي دارتو فيك، كانت توكلك تشربك ما قشها، كنتي تبعتيه كوليات لخواتاتك في المغرب، وكنتو زعما سمنه على عسل. سبحان الله مغير الاحوال. والله بصح اللوم مش عليك انت، اللوم على البهلوله اللي ما يليقش اي مرة تدخليها لدارك وتوريها كل شيء، même صوالحك واسرار بيتك، هي وراتك كل شيء، وانتيا كنتي كي السوسه من تحت لتحت برك. وسبحان الله، normalement الام تحس بالام، jamais وحده تستشفى في وحده، surtout كي تكون غريبة في بلاد الغربه، تحس باللي زيها. يغيدوا غير هذوك الولاد مساكن اللي في بلاد الغربة مع باباهم، اللي هو اصلا المفروض محتاج العناية، لانه هو اصلا عنده مشكل صحي، عنده مشكلة في رجله. يغيدوا والله العلي العظيم، ربي يلطف بحالهم. واللي يغيدك اكثر بنات الجزائر اللي فرحانين مع المغربية، مع البرانيه، وطلعوا live كامل يزغرتوا، فرحانين الفرحة على حساب المصيبة اللي فيها بنت بلادهم. يا jamais تستشفاي في وحده، قدر ربي يخفف عليها هي ويبتليك بنفس الابتلاء ولا صعب، surtout زعما انتي ام، الام تحس بالام. على بالك وهذه المشكلة ماشي غير تاعها هي، مشكلة تاع الوليدات مساكن اللي نضروا بزاف. المهم نخليكم مع المقطع تاعها وهي فرحانة وتزغرت، وكان ال live تاعها طويل بصح انا قطعت منه غير مقطع صغير. كانوا طلعوا معاها بزاف جزائريات، تطلع وحده تدخل وحده، كامل يزغرتوا وكامل فرحانين مع البرانيه على حساب بنت بلادهم.